اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبه، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافيه، الرابط في الوصف. السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم راح نلعب اربع سيارات، Charger و Ice Charger و Nissan GT-R، وراح نلعب سيارة Back to the Future عشان ما نلعب هذه السيارة ما راح اشتريها، راح العب Back to the Future بس. يعني اربع ايام اربع سيارات، شوف كيف. بسم الله، معي ابو سام وريان، قناته في ال description. اول game يا شباب، اول game. تاكد. هذا هو الهدف. لا تهون يا حبي، لا تهون. يا سلام يا ابو سام، وش الهدف الجميل؟ ليه ما تنقش فوق ذي؟ والله ما تشد. ما boost full 100 اصلا، غبي انت. تخيل لو اجي انا اخذه طعم الزعل. فوق لك. هذا ماله هذا؟ يبي يزرع. وش الشوته اصلا؟ وش الشوته؟ first timer، first timer انت. صح عليك. خذها. جول. خله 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 خله. okay. والله كانت هدف والله. لا اله الا الله. والله الخمت الكل يا شباب، والله اني الخمت الكل. تكفى النص. كلكم رحت قدام. حلو. بعرف ليش رحت قدام في اللحظة اللي شفت فيها. وثقنا فيك قبل. وثقنا فيك. يعني الكورة صفيت امه فوق تقول وثقت فيك؟ والله بعيدة يعني، وسكت في السقف، هي المشكلة. العب. وش هذه الاصوات؟ والله اصوات جديدة يا شباب. هذا ما هو هذا. حلو هذا. شوف ال assist. بروح اجيب جول يا ريان. تروح فوق الكورة. معليش. ادعي ادعي تكفى مليون. انتهيت اصلا ولا هذا بدون دعوه؟ بدون دعوه هذه. فجأة يعني فكر okay يا رب يصيرون عميان في اللحظة، بس فكر. حلوة. عندك هذا جول. تكفى سوما، ركز على اهدافك. اي هدف بالضبط. والله شوف يعني انت خلصت من الاهداف اللي هنا. القوم. تطيح تطيح. الحمد لله يا رب، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. بال Nissan GT-R، Nissan Skyline. اما ايش ايش انت اللي بدأت. اوه انا مدخلها، ما هو دركت اليد انا. يمين عندي. حلو okay. على طول على طول، اي على طول. ما سوينا شيء، ما قلنا شيء، يعني مفكين الشباب وانا مفك ما ادري عنه، ما ادري عنه. اوري والله لا اخليه يندم على الكلمة هذه. تكفى. سوت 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 سوت. هذا مطعم هذا. سوت هذا مسلسل الله يسلمك. okay. اي والله صح، سوت نسيت. assist الارض، assist الارض. ايوه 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 ايوه. وقال save قال save بس. no problem no problem. حبيبي شخصا على سؤال اللوم يا خلينا نشخص عليه، خلينا نصدمه. صدم دخل عليه. القم. سامة موجود، كيف القم؟ وعليك يا شيخ. ما بدا يكمل. ايوه لك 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 لك. لا يا حرام. ما عندي boost، ما عندي، خلص ال boost فجأة. لا shoot. طالع معك طالع معك. تكفى. يوه القهر، اقطع القهر. خذ هذه. okay ما تبغى تدخل، ما تبغى تدخل. لك بلكت واحد، بلكت ثاني يا عيال. okay شو تكفون امزوع. هذا اقوى شيء. okay واحد shoot assist لك. wow العظيم ضغطت X واحد واللي خلقني والله. والله كانت النية يعني. شوف نهايتها معه، شوف نهايتها معه. ايه يا شيخ عرفنا شلون تجيب اهداف. سوما يهجم من الطاق خلاص. كرشتني اللعبة، اصبروا. كويس كويس كويس. ما شفت؟ الحمد لله ما شفت. بلعنا من البلع. كاتت؟ بلعنا بس. والله ما في اي بس، ما في اي بس. المفروض تقول ثاني، حكم ثاني. بحكم عليك انا. حلو الذبه، الحمد لله في احد عرفها. وشو؟ إيه. فلوس. بعصا وش اي ام واتساب. سبقتهم والله يا عيال. انا اعطيتهم وجه صراحه، انا النيسان عجبتني، فما ودي تروح هباء منثوره، يعني فزنا ال game الاول ما ودي نخسر هذا. روح، ايوه حلوه، shoot. كنت لك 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 لك، تكفى سوما. انا ورا، انا ورا. قتت يا عمي، بس يا عمي قايل لك بس كذا بعرق شوي. والله النيسان شيء يا شباب، اشتروه بكود فيصل. ها okay ايش صار؟ شلون جاء؟ ايش قاعد تصير اصلا؟ الو الو، والله اعطاني like. No problem، no problem. ما تسيب ما تسيب ما تسيب. والله اخطب ليسا. تكفى، موجود احد؟ لو يلا انك تعميه يا رب. انعمه انعمه يا الله. GG well played rematch. يا رب يا رب يا رب. يلا يلا خلينا نغير السيارة بسرعة بسرعة بسرعة. يمدي يمدي يمدي. شوف السيارة يا عيال، بالله شوف السيارة. تسمعون boost ينرفز، كل ما طارت سيارة دخلت كفراتها لجوا. clan كبده. تخيل يصير ابو كاب. تم جلد ابو كاب. shoot شوف العطه. افا بيطقها لي. okay طقه. انا ليش اطير بزيادة؟ والله العظيم لو ما اطير بزيادة اموري طيبة. عندي nice. عندك هذا معانا ولا ايش؟ الو الو الو، ايش فيه؟ والله قاعد يعطي استاذ ذا. ايه جاك برا برا. الله عليك. يا سلام، انا نص. الله يقطع بيس. nice. فيكت والله فيكني. ما طقيت انا، ما طقيت. هي صكت العرض وخرت عنها. شوف هذه لحالها شيء. انا وانا ناط جاني boost سبحان الله 100، ما ادري من وين. تكفى يروني يا عمري. لا تكفى ال block. لا اله الا الله يا عمري. ايش فيه ايش فيه ايش فيه؟ هدي هديها شوي، هديها. يا ال fake يا اخي. انا حركاتي قوية والله. طيرني طيرني. صدمت صدمت صدمته ما يقدر. يا الله العمى، العمى الابدي. انا معاه انا معاه انا وراه. ما عليك. طيب انا باخر كورة يعني. ما خلاص نعمه نعمه. يا ابني انا نعمت لك يمين. معليش سويت select. انا رحت ابغى افلك الحارس. No man no cry. يو هدف. No man no cry، no man no جرام. حلو. ضفني على انستغرام. ابلع. طيب ابلع انت. والله جت سريع يقطع شكلها. خلاص يا ابني خلاص، انت تعرف تطق الكور كلها كويس كويس. انا كويس انت كويس. تكفى قتلنا انت والله. الو الو الو، كرشني باللعبة. دقيقة دقيقة. الله assist. تكفون تكفون يا قرب المطانيخ. هذا ايش فيه؟ ايش فيه؟ لا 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 يخش تكفى. على بالي رجع. وش قاعد يسوي بالنص ريان؟ صار؟ يلا جات لك. انا اشتراني انه بيخش، اشتراني انه بيخش. يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري. trifecta. والله كانت جول مرة. طيب انا ما دريت ان اخر واحد. كابرس. اعطيتك الكابرس. امسك. والله بغت over. الله يسعدكم. okay. لا لا يا الفيل. والله ما له داعي يا عيال، والله ما له داعي. يا ابوي شوف كيف دقني. ما طاحت ما طاحت. last سيارة، last سيارة، اخر سيارة. Ice Charger. سيارة last كيف last كل شيء. يمين بالله طرب. شوف شوف ال exhaust اللي ورا. عن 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 تقول لي صوت دقيقة كم سلندر؟ خلاص انا اسف. امشي يا ابني. ايش في صدموني لك. كمل لك. لك ضاعت خلاص. ايوه عندك. والله لخمت. انا ورا. قصدها طيب. بالو والله اني حسيت وانت جاي مقلع. الو شرطه. ايوه سلم اسلم. امشي يسار يسار يسار. لك طفت اللعبة طفت اللعبة طفت اللعبة. ايش صار؟ هدف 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 اسوء عشان ما بس روكيت ترى اللي يصير معي كذا بس. لك بعدتها ريان. مين يا ابوي غلطان انت؟ ليش خليته تكفى؟ شو؟ okay bounce دي لعبه مشمئز. حلو هذا لو نبغاه في مرماهم ما جت. حلو صامله صامله على المرمى. تكفى تكفى. ايش تسوي؟ تسوي؟ هو اللي دخلها بعد. اها okay الحين مباراة فاصلة اخر game. بسم الله لازم فوز. اخترت النيسان عشان اخسر. لا اله الا الله. انا مش فاهم. الصدف جاب يخرب عليه. ايه يا شيخ ايه. والله يا عم ابد والله بس حسيت. wow ايه يا شباب ايش فيكم؟ الجول great pass. عجبتني حركة ال double هذه. قلت يا رب يا رب ريان ما يخربها. قلت كذا ماني بقايل لها ريان خلاص لا شتو بس. زهني في الخدمة. فجاة يشوتني انا. ايش الباقه حقتك؟ كرشني من اللعبة. هذا الباقه. كرشك وقت ال kick off. كل شوي يوديني سطح مكتب ياخذ جولة. يقول تعبت من روكيت اوديك سطح مكتب شوي. ارتفع ضغطك صح روح سطح المكتب. الله ياخذك الله ياخذك. لو انا خليت انكم تكلمتوا يا شباب الله يسعدكم. طقها عيني يا اي تكفى تكفى تشويت ما ادري ايش قاعد يصير. ايوه ايوه يا الحفلة. بلانا ما هي موجودة. انا ما مليت عينك صح؟ لك سوما. okay لك ريان. لا لا وش هالطيران ذا؟ عندي قلت بخرب عليه. ما معي boost وانتظرت ال boost وما طلع. روح واحد يجي بصدم حارس. حاول دقه. الله عليك nice يا عيال والله منود والله calculated والله. شوف شلون مقابل حارس. وين بتروح؟ والله شرده. ايش عندكم اكل اليوم؟ لا اله الا الله. ايوه ايوه دف دف دف. لو واحد طقه. عندي صار وهدف nice عيني. بس هاي كمقطع اليوم. سلام عليكم اشوفكم على خير شباب. قناة سوي description. سلام. الله مسكين يقول انا سلام صدق والله دايخ.